في command مثلا اسمه lspci، هذا برنامج بينزل. هلا هذا راح يطلع كلام، بس ال grep مفروض تلقطه. بحط انا بسموها الماسورة او ال pipe اللي هي الشرطين هدول فوق بعض، okay، تيجي حد ال backspace ببعض الكمبيوترات او حد ال shift، okay، تكبس shift يعني اذا كبست shift وال slash ال backslash، okay، اذا كبستها بتطلع معي هاي، okay، الماسورة. بكبس انا جيب لي وين في اسمه VGA، انا عندي Nvidia، okay، وعندي وحدة ATI، واضح؟ وفيني اكررهم هول، يعني مثلا كمان ها بدور فيها، بكبس لفوق، برجع على ال command عشان ما اكتبش كتير، ومثلا بدور على كلمة rev، okay، او لا خلينا نقول مثلا كلمة مثلا كنت او لا مثلا خلينا نقول 5200 بس عشان اجيب لك سطر واحد. طب عيدها grep 5200، فجاب لي اول سطر، okay. فيني كرر هدول قد ما بدي، بمرق من أو بمرق اللي طالع من اول command لثاني command لثالث command قد ما بدي، okay. هلا كمان شو في بعد؟ هلا كيف بعمل انا shortcut، okay، عن ال file تبعي؟ فبعمل ln، okay، minus s، okay، لل shortcut لل file تبعي اللي هو my file، okay. او خلينا نقول فرضا انا زحت ال file، عملنا هون مثلا ls، هي ls other، okay، new folder، هذا my file 1. طب انا ما بدي فوت هيك زنخة هاي، شو بس بعمل؟ بعمل ln minus s، okay، ل other، okay، my file 1، okay، وهون بقول له بدي انا my file shortcut. ما لازم، مش ضروري اسميه هيك، انا حر بدي اسميه اللي بدي اياه ال shortcut، okay، shortcut، okay، بتنزل. هلا ايش بعمل انا هون؟ ls، هاي طلعت بالخضرة بال cyan، هاي باللون الزيروني. المهم ف باجي بعمل انا اذا بدي بعمل cat ل shortcut، او خلينا نشوف قبل ما نشوف شو في ال shortcut. اذا قلنا خلينا نفتح pico other my i1، okay، short cutted file، okay، اللي هو عملنا له shortcut، بقول yes save. هلا انا باجي شو بعمل؟ cat other، يلا معلم، بوب، نزلت، okay. ما عجبني هيك، هذا مش شغل، هذا بضلني ساعة. لو كان عندي 30 folder مثلا، زي مثلا slash usr slash share slash doc، okay، slash samba slash ما بعرف شو، يلا يا معلم لنوصل، okay، هذا مش شغل، okay. شو باجي بعمل انا؟ ولا شيء. مثلا لهذاك ال file اللي عملت له من الاول shortcut، okay، cat shortcut، فتحنا ال file، هاي نزل فرطنا ال file شو فيه على ال screen، okay، دغري. او يعني بدك اياه بتعمل pico دغري، اعمل edit لل file على after، okay، edit through shortcut yes. هلا انا بفتح بعمل cat my file اللي هو اللي وصلت حطيت الوصل عليه. okay، هي ال file هو ذاته دغري. okay، حتى نفس الشيء فيك تعمل لل folderات. فاذا عملنا مثلا mk، خلينا نرجع، وين هذاك ال folder اللي عملناهم بالاول؟ خلينا نحكي هي ال folder المهم. فاذا ln minus s slash usr share، okay، doc سامبا، بدي اقرا ال manual تبع هالبرنامج، common، okay، سامبا. okay، باجي فينا دغري نعمل ls سامبا، هاي ال fileات. okay، احسن ما اجي افوت على بوت كلياتها هاي. بس شو بعمل انا هلا؟ فيني افوت دغري cd سامبا حتى. okay، pwd. okay، هاي انا هون بعدني محلي. okay، بس هاي نفسها هي ذاتها. okay، هاي. okay، كيف بعرف انه هي هاي ذاتها؟ بعمل ls minus l. okay، او خلينا نرجع بالاول cd dot. okay، نرجع على ال file اللي قبل قبل. okay، هيك برجع لورا. okay، بدك تكبس space، cd space double dot slash. okay، ف هيك معناها بروح على راس ال disk. okay، مش على ال new folder. فاذا slash قلنا فيني دغري اكتب هيك home new folder، دغري بكبس tab بيطلع لي وين انا، هوب بيطلع. فانا بجي بكبس هلا هاي fileاتي. okay، سامبا، شو فيني اعمل هلا؟ فيني دغري اعمل لوين، اعرف لوين السامبا بتوصل. بعمل ls minus l، okay، سامبا، okay، و d عشان ما يفوت بقلب ال shortcut. بدي اعرف هاي ال shortcut لوين توصل. فهو شو هون عنده كلمة سامبا، عنده هون هاي، okay، سهم بقول لك انه بوصل على هذا ال file اللي هو انا عملته هلا. okay، هلا هيك نعمل shortcuts، rm سامبا، okay، وال shortcut دغري. okay، وبعدهم بضلهم ls other file، بعده ال file هداك، الا اذا انت قلت له حيل ال file والهذا عن طريق ال options تبعون ال rm، خيارات ال rm. okay، كمان عم فكر زيد شوي. في كمان كمان فيك تعمل rm dir لتمحي folder. okay، بس ما بصلحكم دغري، بس انت اعمل rm dir minus r. okay، بتشيله كله، اسهل، لانه بال rm dir. okay، حتى نشوف ال manual، انا ما بستخدمها كتير. okay، فيك بتقيم بس شايف كيف بتقيم ال parents معها. okay، وبعدين لازم يكون ال folder فاضي عشان يقيمه. okay، فما استخدمها، استخدم انت ال rm minus r، دغري بتجيب لك اياه ال file كله. ال r بتعمل معناها انه بينزل بقلب ال folder كلياته بيجيبه. خلنا نشوف كمان كيف مثلا هلا فرضا انا بدي اعمل ال list تبعتي. okay، فباجي هلا بعمل مثلا my file، هذا بعمل له echo، هذا ال shell script بسموها بس بدايات. بكتب انا هون، بعمل هيك، بعمل هيك علامة تعجب slash bin slash bash. okay، او وين محل ال bash موجود. okay، هلا بدي لكم كيف تعرفوا. بكتب مثلا ls وشو ما بيجي بالاول. okay، $1. okay، هلا باجي بعمل control X، yes، save my file. okay، هلا صار انا عندي command، انا بدي اعمل command هلا، فبعملها chmod plus x my file. اذا عملت ls صار هذا ال file شو بتشغل executable. okay، ال executable file هذا بعمل dot slash my file. okay، راح يقول لي شو في بهال file هذا. اذا عملت dot slash my file، okay، مثلا slash، okay، راح يجيب لك ال hard disk من اوله. okay، يعني كيف صار عندي انا ال ls تبعتي. اي شيء بدك تعمل هيك بهالطريقه، بتفتح file وبتعبي فيه commands ورا بعض، سطر ورا سطر، بيعملوا لك اياهم كلياتهم ضربه وحده، مش ضروري انك تضلك محفظهم. قلنا احنا بدنا نعمل شو كمان، my file، my file مثلا. okay، بدي قلنا احنا وين بدنا نحط ال bin. okay، slash bin، وين بدنا نعرف ال bin bash وين صارت. فاذا انا بعمل which bash هو لحاله قال لي bin bash. okay، مثلا بدي اعرف وين صارت. okay، سامبا مثلا، سامبا هو برنامج بخليك تربط حالك مع كمبيوترات، مع فايلات Windows، okay، على كمبيوتر Windows او كمبيوتر فيه سامبا تاني. okay، فيش كلمة سامبا. في عندي مثلا يمكن SMB، بجرب كمان SMB مش موجودة. مثلا خلينا نجيب مثلا PP Racer game، هي ال PP Racer نزله هون. okay، فشكرا على الاستماع، المرة الجاية بنكمل ورجيكم كيف نخلق users وهيك.